وتوسيع رقعة الاحتجاجات، وندعو أهالي بابل الكرام إلى التعاون والمشاركة مع أخوتهم المحتجين لضرب الفساد والمفسدين وكسر شوكة الأحزاب والطامعين، والله ولي التوفيق. ثوار بابل 18 من كانون. لبيك يا عراق، لبيك يا عراق.